السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة سوبا كويزين لطبخ الحلويات. اليوم ان شاء الله راح نديرو الكباب الجزائري بطريقة سهلة وخفيفة. نحضروه في رمشة عين وبلمسة عصرية على طريقة السيدة رزقي. نعطيكم المقادير واش نحتاجو في الوصفة. نحتاجو فيه الدجاج الكمية اللي حبيتوها، نحتاجو البصل، الحميصة، قرفة، فلفل الكحل والملح، ماشي يبان باسكو الطبسي ابيض، الملح والزيت، ولا تحبوا ديروا السمن واش حبيتوا. وهادو هما البطاطا والمعدنوس والبصل. هاد البطاطا تكون بعد كي طيب لاصوص نقليها، والمعدنوس والبصل للتزيين على طريقه سيده رزقي. راني حطيت الدجاج على النار، نحط عليه الزيت غير شويه جا باسكو الدجاج فيه الجلده يطلق ليدام ديالو. خليه يتقلى شويه بعد ندير له البصل. بدا يتقلى نقلبو، يزيد يعطي شويه اللون من هذه الجهه، ومن بعد نحط له البصل. كنجيب البصل ونحطوه باش يتقلى معاه. نبدا نحط في التوابل الملح، القرفه والفلفل الكحل. خلوه يتقلى هكايا. دوكا كنمرقو بالماء سخون. ندير الحميصه، نكمل نمرق بالماء. الحميصه راهي طايبه نص طياب، خليها تكمل طيب مع الدجاج. الدجاج يطيب حوالي واحد 45 دقيقه ما بالخف، ما ياخدش الوقت. طبت البطاطا ديالنا، الكباب ديالنا راهو طاب. الدجاج راني قليته، حمرته بيان في الزبده وشويه زيت، قدمته مع البطاطا مقليه. نعطيلو لاطوش تاع السيده رزقي، هذا شفناه زمان في التلفزيون الجزائري. درت له البصل من الفوق هكذا، زدت له المعدنوس. هذه الطريقه واحده اخرى ماشي تاع التقليديه نديروا البطاطا داخل لاصوص، نعقدوها بالبياض تاع البيض. هذه انا ملي ذقت بهذه الطريقه عدت ما نحبش ندير تاع الطريقه تاع زمان. هدايا الحميصه صاير داير، نسقيها بلاصوص ديالها. هاوليك الله يبارك، جا طبق خفيف وسهل ما ياخدش الوقت. جربوه بهذه الطريقه تولوا مدمنين عليه. يجي خفيف، هو جواز ويجي تقولي سلطه، يجي خفيف خفيف خفيف. ان شاء الله تعجبكم الوصفه، بارطاجيوها، ابونيو وحطوا لي جيم. يعطيكم الصحه على المشاهده وتصبحوا بخير ان شاء الله.